يعني c'est le même boulot que tout à l'heure. واحد جوج رجع نفس القضيه، تندخل عنده هنايا فين خدمنا المره الاولى، يعني التنسيق ديالها، فهمتي؟ الاولى خدمنا هنايا place الاولى كاع درنا ندخل عنده directement. دابا غنبداو غير هادشي اللي درناه حاليا. واحد جوج. حاجه مهمه، كنشد ليه راسو، فهمتني؟ كنشد الراس باش نحكم الضربه، لان الا درت ها ها هو انا ولا درت غير هكا ما كاين والو، راسو راه باقي اللور، فهمتني؟ تنحكم راسو، تنتبعو. واحد جوج، حكم الراس، بام. OK، ومش تنضرب بالعظم في la mâchoire ديالو. احسن حاجه في ال menton ديالو هنا تحت، هنا في هاد البلاصه هادي، ça fait super mal. OK، هنايا واحد جوج شد. OK، شوفوني كنمشي عنده، غادي عنده. OK، ما تنخليش ليه الوقت باش يفكر. الا خليتي ليه الوقت باش يفكر خاصك تعاود كلشي زين، يعني ما كاينش الوقت، ما خاصوش يفكر، ما خاصوش يفكر. اش واقع؟ صافي راه السامي جا.